مش معقول، تحفة يا فواز، ما كنت عارفة ذوقك هالقد حلو. فرشيني فرشيني، والله كتير حلو، يسلموا. شكلها حلو كتير وغالية كتير. بقولنا بقى من زمان الغالي يرخص لأهله. دخيلك انت، بلاها هالكلمة احسن ما تطلع باسمك ومع شوفيرة كمان. والله عسل مهضومة. وليلي عارفك؟ تعرف انا كنت ناوي ابرم وجه عليك، لانه المفروض انه انا اللي انزل نقي الشبكة معك، بس شفت ذوقك هالقد حلو خلص سامح. طب الحمد لله كانت سليمة المرة دي وعدت. وين بدك تعمل العرس يا فواز؟ عرس مين؟ قصدها يعني الفرح. فرح؟ احنا ما اتفقناش على فرح. ولا بدك ياني اتجوز هيك على السكت؟ ليش؟ بشعة ولا فاكهة ولا عورة؟ بشعة ايه وفاكهة ايه؟ ده انتي فاكهة حياتي كلها، اوعي تقولي الكلام ده حبيبتي. بعدين ما احنا كده كده رايحين لبنان شهر عسل. ايه وشو خص هي بهي؟ ما خصنا انا بدل اتنين. لا اله الا الله، لا اله الا الله، ما تتكلمي عن مسلين. بيني وبينك يا ابني يا فواز، هيدي الليلة بتبقى ليلة العمر بالنسبة لكل بنت. بعدين أنا من طريق استعجالك قلت أكيد حاجز بفندق سبعة ستار. فندق سبعة ستار إيه؟ ما ينفعش كلام ده خالص. ما ينفعش خالص ليش؟ أو ما ينفعش وخلاص. ما بيصير هيك، هي أول فرحتنا. إيه وأنا مش رح أتجوز بلا فرح وزفة. حلو لقوتي إلا من تاهت والإله. انت مش عايزة فرح وزفة وجو من ده؟ بره على البركة. احنا هنعمل فرح جميل جدا جدا جدا، بس مش هنا. طيب وين؟ في لبنان. لبنان بقى صحباتك اللي كانوا معاكي من ايام المدرسة كله يجي الفرح، وبكده ابقى عداني العيب وبما يرضي الله. ماشي يا فواز.